هذا راه الشاب. هذو كاع تيزي وزو. و عجبهم الحال، عجبهم اخويا. ça fait plaisir، ماذا بينا تولو. والله وراه انت ازازكا، وراه ازازكا، ازازكا. ça fait plaisir. ان شاء الله، ان شاء الله، بارك الله فيك، ان شاء الله، بارك الله فيك.